chérie, j'espère تكونوا لاباس يكون لكم دايت مزيان كاين اللي خاصني نشعل الضوء. Non, ça change pas grand chose. اليوم غنديرو اون جورني افيك موا. هاد الفيديو هادي شحال ما درتها اي سورتو سا فا ايتر اون جورني افيك موا في الدار. اسافوار كو البارح بديت لا فيديو تاع اون جورني افيك موا من النهار ديال البارح دازت في اتجاه اخر على الاتجاه اللي كنت اول عليه. دوكو لا فيديو ما كملاتش مي اللي بغيت نقول لكم بعدا ديجا ميرسي بوكو على التعليقات ديالكم بالنسبه لا فيديو تاع تور دو كويزين. اي ساشي كو بديك لي كومونتير ديالكم بردتيو لي الكتاف وفتالي ما غادرت حتى شي حاجه وما درت حتى شي حاجه حيت كلشي قال لي ليلى خاصك تصبر خاصك تصبر. سو كو فريمون هاد لي ويكاند هادو اللي ماشي ما عنديش الوقت مع لو موا دوت سا فا لي فاكونس. دونك قلت حتى سبتمبر ان شاء الله اون اتاك لا كويزين. مي اونتر طون جي كومونسي ا كوموندي لي تروك اللي بانوا لي انني غادي يجيوني. واخا عرفتني بزاف قالوا لي ليلى الصبر هو الاول عاد شري حيت انا من الشكل اللي كنبدا نشري وعاد كنقول حاجه جات ما جاش ولا صافي. المهم هذاك سي اون اوتر هيستوار. دونك المهم اليوم نهار معايا اليوم نهار الحد هادي 12 ديال النهار وجيبيها باقي شويه منفوخ. شنو غادي ندير اليوم؟ اول حاجه غادي نطوي التصبين. فيرست اوف اول هو التصبين ابخي خليكم معايا. اي فوالا الصيف البنات مسافرين. دونك غادي نجمع لا فاليز ديال البنات. سيرت مازال الوقت مي غير باش نعرف شنو عندي وشنو خاصني. الوغ فوالا جمعت الحوايج. الوغ هاد لو كوتي هذا سافا اتر ملاك وهاد لو كوتي هذا سي ايناس. دونك فريمون كنحاول نخوي البلاكار ديالهم كامل باختصار. فريمون كندير الحوايج كاملين زعما نقول لكم زعما شي حاجه زعما شي تو سامبلومون باسكو غيجلسوا اون لونغ بيريود سافا اتر ان موا اي دمي. وحوايج ديال الصيف الا ما ديتهمش كاملين ولبسوهم كاملين دابا ما عندهم فوقاش غادي يلبسوهم. دونك كنكلاسي جونغ لي مايو لي بودي لي كولوت لي بيجاما وحوايج هادو حوايج ديال الدار لي بيجاما كبطات بالكمام باش الا كان البرد لي تيشيرت لي زونسامبل تيكونوا كاملين شورت وصريول الواحد اللي كندي هذه كومبي روب مونش لونغ اي تبع الاخر كله دي روب. اي الوغ سا فا ايتر لا ميم شوز بور ايناس افيك لي طونغ وداكشي. اي كندير ورقه وستيلو اللي كنقيد. شنو نتينا شنو نتينا بغيتي؟ L'enlever toutes les culottes. صافي زولتي سليبات. Elle en a même. صافي مالك دابا كتلبس سليب تحت لفوق لاكوش. إلي لا كولوت. قولي راه هو داك هنا. فين هو؟ دونك اي قلت لكم كندير ورقه وستيلو باش نقيد لي مازال خاص. هادو لي شابو ديال ديك العام. اجي ايناس. دونك ايناس لو شابو ديالها مي هذا جو بونس اون لا اشتي على فان دو ليتي ياك. Oui. Donc c'est pour ça que je l'ai jamais porté. وي هذا مزيون. شو كي كنتينا كنتينا صغيره هذيك كنتينا. Celle-là on l'a déjà acheté. شوفي يا كيكا جيتي زوينه. Sans ça bien sûr. جيتي زوينه انتينا زوينه. T'es jolie. قولي انا زوينه. قول انا زوينه. Anna. انتينا زوينه خليك ديري. Et maman. الوغ بوغ ليتي انا جيم بيان هاد لي بحال دي بوندانا بحال هكا دايرين. هادو ديال ديك العام ديال البنات. دونك غنزيدوهم في لايست شوفوا واش لقاو شي حاجه في زاغا او با. هادو سي جوست ملي يكونوا كيعوموا سي زون با انفي de mettre chapeau c'est pour protéger les cheveux du soleil. D'abord on est en train de voir les crèmes solaires اللي عندنا. Bon كاين لو ستوك كوم سا غادي نجمع لهم لي برودوي اللي خاصينهم. دونك سكي سور سي كو جو في لو ريبروندر. هذا سي كوا لي افتر سان هنايا. دونك جو في لو ريبروندر هادو بجوج كون ا ديجا اوفير لان هذا كان مع فوالا هذا كان مع مالك كديه مع لاكريش ملي كتكون الشمس وهذا نتا ايناس ليكول. وي فوالا. اي جو بونس غادي نزيد لهم هذا النيت نتاع غارنيي سي الي بور بو سونسيبل دونك بور لي زانفون سورتو انهم هما اللي عندهم لا بو سونسيبل. دونك سا فا ايتر هادو بور لو كور وهذا بور لو فيزاج. اتون on va voir voilà c'est un film no gras pour une peau hypoallergénique. Et puis voilà, donc je pense que ça va être ça. Et alors ensuite, en fait les after sun, شحال هادي كنت كنخدم هذا نتاع غارني. en fait انا جادور لا غام ديال غارني اللي غتشوفوا لي مي زوتر برودوي سولير لي زاني باسي كانوا كيعجبوني هادو. اي دونك لا جيزيت شنو ناخذ لهم واش هذا ولا جو في اوبتي بور كلارانس. دونك هذا سيتي ديال لاني باسي اللي ما جافي با لوكازيون نحلو
donc voilà, ou là ça j'hésite entre les deux, mais ce qui est sûr déjà c'est pour la protection des cheveux, on va opter pour des huiles. C'est une huile je me dis sur la toile, des huiles pour protéger les cheveux. Ça fait la 3e année اللي كنخدمهم vraiment عندنا ما كيتكرفش, que ce soit la gamme ديال L'Oréal Sfra, et il y a celle-là aussi. Donc c'est une crème, crème pour les cheveux exposés au soleil avant ou après. Et d'ailleurs elle a la gamme كلها shampoing, après shampoing, masque, et les deux هادو pour le soleil. donc غادي نعطيهم وحده, ça c'est sûr. Et leur petit gel douche اللي غيديو معاهم, ça va être ça. Donc gel douche et la crème pour le corps, parce que بنيتاتي بحال ما ماهم داتهم نشا. Alors هادشي اللي بقى خاص يتشرى. À savoir que on est dimanche, les بنات ça fait le vendredi d'après, mais je sais qu'avec الخدمه j'aurai pas le temps de le faire, donc j'ai préféré انني نديرها هاد النهار. شنو مازال خاصني؟ مازال لي pour Inès sous-vêtements bretelles, pareil pour Mala, que ce soit body ou la sous-vêtements bretelles. خاصني un autre maillot Inès. خاصني des brosses à dents البنات بجوج, et un livre de vacances لإناس comme ça. J'en ai déjà juste. Tu as acheté un livre? Lire, mais pas d'exercice. Voilà, خاصنا un livre d'exercice comme ça كل نهار كتبدا كتخدم باش ما تنساش, باش ملي كتدخل ليكول كتكون مازال مفكره. Pour Malak غادي خصني une bouée, des brassards اللي غناخذوهم Decathlon, un chapeau et une brosse à dents. صافي وزنتها. دونك هاد لاويس هادي كانت عجباتكم, كنت وريتها لكم في لو موا دافريل قبل ما نكون غادي نمشي للعمره. دونك شنو وزنتها فيها 18 ندير الحق في 20. دونك اللي مازال خاصني نزيد هما هاد لي زاشا اللي وريتكم. اون بليس دو سا غادي خصني بون كاتبه بوسيت بالصفر, بوسيت بالصفر وكاتبه بالغوز. دونك غير خصني دي شوسور, دي زاشا لي زاشا اللي غادي يزادو, ومقيبطات ديالهم هنايا. فوالا فرحانه ايناس؟ C'est juste pour moi. غداتنا ديال هذا النهار في الفران. اوب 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 فوالا. دونك دجاجه دونك داير لها شويه تاع لي زيرب, هذاك لو تان والسحتر, بصيله, وهنا اللي فوق من اللي كتشوفوا سي لي غرين دو موتارد. صافي مليحه, ومن تحت مفرشين البصله ومطيبينها في هذا نتاع شويه من الشمال. Et voilà. Alors les chéris, الغدا en plus que الدجاجه اللي وريتكم سي en fait بغيت ندير tout simplement un riz de légumes. en fait كانت شوتي في ان غراتان سو كو ما لقيتش عندي بطاطا, et le riz de légumes غادي ندير له نعرف ندير خيزو ولا ما نديروش. المهم باختصار خديت فلفله هكا مقطعه طوال عندي كونجلي, خيزو مقطع دواور وشويمه. صافي هادشي بغيتو كاملين تقطع طريفات صغار. دونك غادي نجي و هادو غزالين صغار, غادي نجي وغادي نميكسيهم واحد 3 سكوند. 3 سكوند مع تقيله. لا صافي ميمكنش تبقى ساعه. بون غادي نديروها 3 سكوند فيتيس 4 يلا. Alors les chéris, c'est assez simple. غناخذ تيفال غادي ندير فيها زويته, انا جادور زيت البلديه ولا زيت العود. صافي وغادي نقطع فيها غادي ندير فيها هكا نوطو التيفال ديالنا لهنا, ماشي لهنا غنديروها تسخن, سي بلو جوست. فوالا اوب نقطعو هذه البصله هكا ديالنا رقيقه, ماشي رقيقه, نقطعوها دواور. فوالا ندير شي اسيمتريك. الدجاجه ديالنا طابت, كتجي لذيذه.
وخلاص هنايا تلقى ديك المرقه ديالها بيان خليناها في هذا. سينون لو ري ها هو اي لا سالاد لي فروي. فوالا دونك اللي غادي يسولوني على هادو وهادو سي مزرعون. اي لي زاسيت صا هاد لو سيرفيس هذا سي ان سيرفيس دو 12 فيه 3 القياسات. اي ان فيت سا اوسي لي فير هادو من عند ديكو ميزون في كازا. الوغ باغي بور هاد لاكوب هادي كندير فيها انا دي فروي حتى هي من عند ديكو ميزون. فايت لكم شفتوها وكنتو سولتوني عليها وعجباتكم. عرفتي نهار الحد كتكون عندك الحمات كتقول غادي نجمع وغندير سيري كتقول اليوم نهار الحد هو النهار اللي عندي فين نرتاح. ماني انا ما نرتاحش ونكس نجمع وهنايا في الليله كتجلس وكتسالى جميع الاحلام نتا انها تجمع الكراج تقاد البيت لتحت تقاد الحوايج تقاد داكشي كامل كيتسالى. المهم اهم حاجه هي اننا صوبنا الشنطه ديال البنات كوم سا فوس السيمانه ما نكونش مدروكه وسورتو باش نشوف شنو غنشري لهم. اي بو ما بار دابا جالسه كنتشم شويه حملو La fin de la journée. لا فان لا جورني. La vanille. شو ايناس شنو لبسات؟ لابسه برانسيس ياك؟ Non. فين برانسيس؟ وين حبسات الماكله مابقاش كتبغي تاكل هاد الايام؟ Johnny, Johnny. مالك ايناس هي اللي مازال شويه كلشاش شو ما كلاش معنا حيت الضو معطلين. سينو جو سي با لا فيديو كل الى اتجاه شاده حيت البلانينغ اللي كندير مع راسي ملي تكون غادي ندير فيديو ما دات منه حتى شي حاجه. دوكو ان شاء الله قبلوا علينا كيف ما كانت قبلوا علينا. يلا خذ بيجامتك سير يلا كيكي دودو. Oh, désolé. يلا سير خليك تمشي تنام. Je me passe vite fait. يلا سير ايناس ندير لها بدل حوايجك سير. Bonne nuit ma Kika. Bonne nuit حبيبه. الوغ خليني نقول لكم واحد الحاجه لي سوبربوزي زوين ديروا بحساب انه نتوما اللي غادي تحشاو راسكم غضربي راسك 20,000 نوبه في الدقيقه غادي ملي غادي تجي تفرشيه ولا تقاديه سي ان كالفير. دونك فريمون فكروا مي هو زوين مي ما كنديروش بحساب حنايا راسنا ان الضرب اللي غناكلو ما كنديروش بحسابه. الوغ دونك j'ai envie de faire les soins mais je pense ندير نخليوها فيديو وحده اخرى تاع لا روتين كوكونين. دابا تو سامبلومون خاصني نمسح هاد الصباغه ميدي. جو سي با واش غنعاود ندير لون واحد اخر ولا لا مي فوالا. اي ديجا بوغ رجلي ايناس عطاني في لو تيروار كاين لابا هذاك لو بروميير تيروار حلو كاين هذيك واحد لاباري ديالي بلو افيك لاباري جو في مي بي واحد ان تروك فريمون ان فلوب. الوغ هادي غتكونوا شتيوها هضروا عليها الناس بزاف داس في لا بوب في لا تيلي داكشي بزاف كيهضروا عليها. دونك هذا لو راب بيي ديال شول خدمتو شريتو هادي عام بوغ فو دير ولا ان بو موان. ما كنتش خدمتو ديرنييرمون هادي واحد 3 فوا خدمتو درت به رجلي من بعد ما خرجت من الدوش. الوغ نورمالمون ملي غادي نديرو رجلي سي سونسي انه ما يبقاوش ناشفين ما يبقاوش. المهم تو سامبلومون عرفتي جاتني واحد لا كروت في رجلي واحد لا بو مورت اللي تقول ما عرفت زعما عييت ما نشوف في رجلي سيتي اوريبل. دونك بقيت راسي شنو درت جو في كو سا كنخرج ملي كنحك به دونك ما كتزوش اون بروفوندور دونك بحال غير كتزول ديك لا بارتي السوبرفيسي الاولى دوكو عاد داكشي عاد كيزيد يطلع فريمون جيتي شوكي. دونك رجلي كانوا حالتهم هاد فوقاش البارح ولا اول البارح قطعتي وحكيتهم ديك هذيك التراديسيونيل ديالنا ديك البليد هكا بها باش حكيت باش ما بقاوش دايرين بحال هكاك. اي دابا لقيتي ملي غندير عطيني حبيبه هاد لو ماسك هذا هاد الباكي هذا شوف فوالا هذا لقيت ملي غندير هاد لو ماسك هذا اللي كنت خديته من اكسيون. دونك سي اون بير دي شوسيت ا باز ديال كوكونوت اويل دونك لويل دو كوكو فوالا. دونك هذا ا باز ديال لويل دو كوكو قلت هو اللي غادي نديرو لرجلي هاد النهار سي جوست باش نزيد شويه في ليدغاداسيون غير كتبقى به 15 ا 20 مينوت صافي مسحت الصباغ. الوغ مي شيري جيت قبلت الشرجم باش اول حاجه يدي نشفو زعما بحال هما غادي ينشفو الشرجم باش يعرفوا الذكاء. اون فان دو كونط فوالا جي اوبتي بور هاد لا كولور هادي
كتعجبكم هاد لا كولور هادي ما ديوش على يدينا شويه لان درت شويه الشغل هاد الايام هادي. سي نتاع او بي اي اي سي سابسلي تان تي ا ان. المهم فوالا سي سا اي تري جولي. سينون جو بونس كو غنحبس هاد لا فيديو ديالي هنايا صراحه. جو سي مي با لا شومينمون شنو فيها ولا المهم جي اسيي دو بارطاجي افيك فو. ان توكا انا مي فيديو سي دي فيديو لايف ستايل ما هما فاشن ما هما beauté à 100% ولا ماكياج à 100%. سي لو لايف ستايل سي لو ستيل دو في. دونك سي سا. شنو بغيت نقول لكم فوالا انا واحد حاجه كنقولها فريمون كنضحك ملي كنقولها مع راسي مي سا سي لا فيريتي. الوغ موا بشكلي بربلي بستريس ديالي بالزربه ديالي بالطيارات ديالي جو بيرمي ا سيغتين بيرسون يلقاو راسهم فيا ويقولوا الحمد لله جو سوي با لا سول جو سوي امبورتي اي فريمون تيكونوا ils sont fiers d'eux. et une autre catégorie اللي كتقول الحمد لله ماشي بوحدي ملوبله لا لوتر كاتيجوري كتقول الحمد لله انا بعدا مقاده وكندير وكندير وكندير. دونك بور توت لي كاتيجوري كنعطيكم الثقه في راسكم. كي كنتو مكفسين غتلقاو في حالي غتقولوا سي بيان راني في حاله. كي غادي تكونوا حالين داكشي نيفو سوبر الفي في لورغانيزاسيون داكشي الاخر كامل غادي تكونوا عاجبكم راسكم. فوالا سا جو لو دي بور رير مي سي فريمون لا فيريتي. فوالا حيت اوني شاكان ديفيرون. بحال كنقول دائما كل لي بريوريتي ديالو حيت باس بحال تشمشت جو سي با بوكو. المهم جو في دو غرو بيزو نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. هنا كنت اولا نفرش الصالون سي بارمي دي شوز اللي كنت اولا ندير مي حتى لي ما درت حتى شي حاجه. اي فوالا سلامه.